السلام عليكم. اليوم جيت نهضر في واحد الموضوع اللي هو صراحةً موضوع الساعة، و وللأسف جيت نهضر فيه علاش لحقاش كنقول مع راسي بأنه واخا هو موضوع الساعة ما عمرنا ما كنهضروا فيه بطريقة ما كنهضروش فيه في الصميم. هاد الموضوع اللي هو موضوع البيدوفيليا، فللأسف نهار السبت فقنا على خبر اللي كان خايب بزاف وألمنا بزاف وألم جميع المغاربة، وكنظن هاد الحدث أنه الحدث ديال الطفل اللي تغتصب وتلقى مقتول، اللي كان مختطف أيضا. آه، هذا الحدث كيف ما أحداث مشابهة دايما كانت كضرنا وكتألمنا، لحقاش من أكثر الأفعال الوحشية وما كيتقبل على العقل ولا القلب ولا غير ذلك، ومن أكثر المواضيع والأحداث اللي كتألم المغاربة كاملين، واللي كل مرة كتفكرنا بكاع الأحداث اللي دازو، على أبرزهم قضية دانيال وقضايا أخرى كانت قبل ومن بعد، واللي دايما كيتفتح نفس النقاش وكيكون نفس الهضرة، ولكن ما عمرنا ما كنوصلوا لحل. وكنظن علاش في نظري انايا لحقاش ما عمرنا ما كنهضروا في الموضوع بحد ذاته، كنبقاو كندوروا عليه. وراه شفنا دابا ملي كتشوف النقاشات اللي كاينين كتلقى بان معظم النقاشات حول العقوبه، واش اعدام ماشي اعدام، كاستخاسيون ماشي كاستخاسيون الى غير ذلك. ولكن ما كنهضروش على موضوع البيدوفيليا بحد ذاته، او لا كنهضروا مثلا على التربيه الجنسيه جزئيا. كاين بعض النقاشات القليله في هذا الاطار هذا، في اطار انها غتعاون الطفل باش انه يتفادى هذا الشيء. ولكن ما كنهضروش عاوتاني على البيدوفيليا بحد ذاتها. كنتفهم أنه ما كنهضروش على الموضوع لحقاش مازال يمكن كيتعتبر من الطابوهات اللي عندنا في المغرب، أننا نهضروا عليه. يمكن كاين الناس اللي عندهم آلية يهضروا عليه، ولكن لأسباب ما كيديروهاش. يمكن كاين خوف أيضا من المجتمع، خوف من الناس اللي، وحنا كنعرفوا هادشي لحقاش في وسائل التواصل كاين بزاف عدد كبير من الناس اللي كيجي ملي كتهضر في مواضيع بحال هادي، يا اما كيعايروك يا اما كيكفروك يا اما كيهددوك بالتعنيف. المهم كل واحد اش كيدير. للاسف وهذه اسباب كتمنع اننا نهضروا في هذا الموضوع هذا. باش نكون صريح ايضا، انا براسي ملي جاتني الفكره باش ندير هذه الفيديو هذه، والفكره ماشي وليده هذا الحدث، ولكن هذه اشهر وغادي نقول لكم علاش. بديت كنقول مع راسي واش نديرها وما نديرهاش، لحقاش غادي يجي شي واحد اللي غادي يشوف في الفيديو غادي ياخذ غير شي بارتي، ولا يشوف شي جمله ولا شي حاجه اللي غيفهمها ما عرف كيفاش، ولا غيأولها كيف ما بغا، وغادي يجلس يعاير ولا يأنف ولا يهدد ولا ما نعرف داك الشيء. علاش؟ لحقاش هو عنده واحد الرصيد ديال العنف في الداخل ديالو خصو يفرغو، وهذا الشيء كيمنع النقاش. ومن بعد قلت شوف، انا الهدف ديال انه اليوم من خلال هذا الفيديو هو انه نفتحوا نقاش حول البيدوفيليا بحد ذاتها لايجاد حل. فغادي نهضر ونتمنوا ان هاد الناس هادو ما يكونوش في اطار انه الانسان اللي غيشوف هذا الفيديو جلس ويسمع ويستوعب ويحاول يفهم، ولا كانت عنده اراء يعبر عليها باحترام، ولا عنده شي حاجه اللي تقدر تكمل، غيكون مزيان بلا معيور بلا هذا سميتو، باش النقاش يتفتح ونبداو نهضروا على شي مابقاش غير طابو كيتخبى. لحقاش في الاخر الناس اللي كيعانيو منه سي هما دوك الوليدات مساكن اللي نورمالمون تزادوا باش يقراو ويلعبوا ويخرجوا للزنقه ويعيشوا في امان، ويكونوا محميين من المجتمع. كيلقاو راسهم هما اون فيت اكثر وحدين عرضه للاخطار ديال المجتمع، وخصهم يحتاطوا من كل شيء، وخصك تخدم معاهم الى غير ذلك. الو، كيما قلت لكم الفكره ما جاتش دابا ماشي من هذا الحدث. الفكره كانت جات لحقاش واحد النهار كنت دخلت كنت في موقع تواصل ديال تويتر، ولقيت بان واحد المنشور فيه بزاف ديال لي زانتراكسيون. هاد لي زانتراكسيون كانوا كاملين معيور، كلشي كان كيعرف من المنشور وكيعايرو فيه، واللي ما كانش كيعرف فيه كان كيقول له واش انت بعقلك، واش انت من نيتك، واش هادشي اللي كتقول واش عارف راسك اش كتقول الى غير ذلك. ولا واحد تطرق ولا حاول يستوعب شنو كاين في داك المنشور، حتى شي واحد. ياك هاد المنشور شنو كان عباره عن سؤال. السؤال شنو كان فيه؟ هاد السيد جا ويقول لك دابا حنايا كبشر كناس عاديين ما كنتحكموش في المشاعر ديالنا، خاصه مشاعر الحب ولا مشاعر الاعجاب. فكت شخص المهم راجل كتعجبو واحد المراه، ولا كيحب واحد المراه، مراه كيعجبها واحد الراجل، ولا ما كيتحكموش في دوك المشاعر، ما كيتحكموش في داك الاعجاب. وقال بانه هاد القضيه هادي صافي كل يوم بزاف ديال المجتمعات تقبلوها عند لي زوموسيكسويال. يمكن ما عرفتش نتوما واش الترجمه الصحيحه ديالها بالعربيه هي المثليه الجنسيه او شي حاجه اخرى. المهم تقبلوها. علاش؟ لحقاش هذوك الناس عندهم ميولات نحو اشخاص من نفس الجنس، وما هذاك مشاعر حسوا بها ولا اعجاب حسوا به ما كيقدروش يتحكموا فيه. شنو الفرق مع ان بيدوفيل اللي حتى هو عنده نفس المشاعر مع اطفال الى غير ذلك، ودار بين قوسين الشيء اللي ما عمره ما مارس
الفعل على شي دري على شي طفل. وملي كانوا كيعايروه كيقول لهم: ما كنهضرش لكم على شي حد اللي مارس الجنس على شي طفل، وكنهضر لكم على شي واحد اللي ما عمره ما مارس، ولكن فهمتي هو كيحس بشي حاجه. ملي شفت انا هذا السؤال هذا ما دخلتش في النقاش لحقاش كما قلت لكم اصلا ماشي نقاش، كلشي غير كيعاير تماك. آه، جاني واحد لو ريفلكس اللي ولا عندي مؤخرا. هذا لو ريفلكس ما فادو هو انه وليت كل مره كنلقى شي مواضيع كنقول واش اللي واخا عندي عليهم فكره من خلال شنو كيطرا في المجتمع الى غير ذلك، كنقول واش عمرني قلبت على التعريف ديالهم الحقيقي. واش انا عمرني مشيت للديكسيونير وفهموه وقلبت على شنو هو التعريف الحقيقي. هاد الريفلكس بدا عندي مده هادي، وصراحه كنصح جميع الناس انهم يديروا. علاش؟ لحقاش كنت واحد الوقت وصلت ان معظم التعاريف اللي كتكون عندنا في دماغنا اللي حنا ماشي هما الاساس اللي مشينا قلبنا ولقينا هذوك التعريف، فهمتي كنكونوا جايبينهم من بلايص من برا. شنو هي برا؟ هي وسائل الاعلام، وسائل التواصل، فهمتي هاد منابر اعلاميه ولا منابر رسميه، مسؤولين الى غير ذلك. وهاد الناس هادو هما اللي كيكونوا وصلوا لينا واحد التعاريف، ولو كونستا ديالي ان معظم دوك التعاريف يا اما كيكونوا غالطين يا اما كيكونوا ناقصين. وهادشي اللي خلاني في واحد الوقيته انه وليت كنقلب، كنمشي شي حاجه الا ما عمرني ما قلبت عليها كنمشي نقلب عليها باش نعرف التعريف الاساسي. ديكسيونير، رجع المعجم، رجع للتعريف الاول. وانا نقول نفس الفكره جاتني في هذه القضيه هذه. قلت شنو اولا واش انا عمرني قلبت على شنو هو المعنى ديال بيدوفيل من غير داك المعنى العامي عندنا؟ لا، ما عمري ما قلبت عليه. والمعنى العامي اللي عندنا كاملين هو ان لا ماجوريتي فينا عدد كبير ديال الناس، ماشي كلشي طبعا، ملي كتقول لي شنو هي بيدوفيلي كيقول لك فهمتي بيدوفيلي ايكال يساوي مغتصب للاطفال. الوغ كو لا، هذا تعريف ناقص. حيت ملي تمشي لاغوس مثلا ودير بيدوفيل تشوف المعنى ديالها، تلقى عندك جوج ديال المعاني دايرين تماك. المعنى الاول يكتب لك بيدوفيلي سي اون اتيرونس سيكسويل دان ادولت انفير ان انفون في او غارسون، يعني اعجاب جنسي من طرف انسان راشد او بالغ نحو طفل، فتاة او لا طفل ذكر. وكيجي كيعطيك تعريف ثاني اللي هو غولاسيون سيكسويل افيك ان مينور، علاقه جنسيه مع قاصر. وهذا التعريف الثاني بيان سور كيكون مرتبط بالدوله، لحقاش كل دوله كتحدد السن اللي ديال الاطفال القاصرين او لا. يعني كاين اللي حاطها في 15 عام، اللي قل من 15 عام ولا قاصرين، كاين اللي دايرها في 18 عام، كاين اللي دايرها في 16، كل دوله وشنو. ولكن علاش رجعت لهذا لو كوتي ديال لا ديفينيسيون؟ لحقاش في التعريف كنلقاو بان المشكل ماشي غير هو الفعل. لحقاش حنا شنو كيطرا عندنا دابا شنو المشكل؟ شنو واحد من المشاكل اللي عندنا في هذه القضيه هذه؟ وانا كنتسناو حتى كيدا الفعل وكنبداو نهضروا على ما وراء الفعل، العقوبات وغير ذلك، اولا كنهضروا من الطرف ديال الطفل اننا خصنا نرشدوه باش انه يتفادى. هو جزء من الحل، ولكن راه ما غاديش يتفادى في كل شيء. راه حنا اصلا دوك الناس ما نعرفوهمش حنايا، دونك هذاك الطفل حتى هو ما غاديش يعرفهم ياك. وبالنسبه ليا الجزء الكبير من الحل كاين في هذيك لا ديفينيسيون الاولى ديال الاعجاب الجنسي او الاثاره الجنسيه او الرغبه الجنسيه او الغريزه الجنسيه نحو واحد الطفل او واحد الطفله. الجزء ديال الحل كاين تماك. علاش؟ لحقاش سي تماك فين خصنا نتوجهوا. علاش خصنا نتوجهوا ليه؟ اولا باش ما تكونش عندنا واحد الفكره غلطه ديال انه راه هاد لي بيدوفيل ما كاينينش بزاف. راه ما كاينينش، راه كنقولوا ما كاينينش بزاف الا ربطناهم فقط بالفعل الجنسي او الاعتداء على ذاك الطفل. ولكن الا ربطناه في التعريف الاساسي ديالو اللي هو الاعجاب، راه يقدروا يكونوا بزاف، ويقدروا يكونوا في عائلاتنا، يقدروا يكونوا في صحابنا، يقدروا يكونوا في الناس اللي كنخدموا معاهم، يقدروا يكونوا في الناس اللي تلاقيناهم. كاينين هما ما عمرهم ما دازوا الفعل، ما عمر ارتكبوا شي اعتداء على شي طفل، ولكن عندهم ديك الرغبه. وديك الرغبه ماشي جاياهم بطريقه خايبه لحقاش هما زعما جاتهم بحال هكا هما بغاوها، لا. كل واحد والسبب، وداك السبب ماشي حنا اللي غنهضروا فيه، خص اخصائيين اللي يهضروا فيه او كا باغ كا، بحاله بحاله، ماشي مجملا. ولكن كنقول قبل ما كيوصلوا لذاك الفعل كيكون واحد الحاجه اللي هي مشتركه بيناتهم كاملين، هو انهم كيحسوا بواحد الاعجاب، واحد الاثاره نحو دوك الاطفال. وداك الشيء حنا اليوم كنقولوا خصنا نبداو اولا بالاعتراف انه هاد الناس كاينين ودايرين بينا، وان هذا مشكل خصو يتحل في ديك القضيه، في ديك البلاصه.
بين قوسين ما كنقولش انا هذا الشيء خصنا ناكسبتيه ويدوز ويكون عادي جدا، وفهمتي باش ما يجيش شي واحد يقول لك حق هذا السيد هذا كيشجع على اننا نتعاملوا مع لي بيدوفيل كيف ما كنتعاملوا مع واحدين اخرين الى غير ذلك. لا، كنقولوا غير خصو يتحل تماك. وملي كنقول خصو يتحل تماك علاش؟ باسكو دابا هاد الناس هادو دايرين غادي يكونوا دايرين لينا بزاف. ملي دايرين لينا بزاف يعني كاين خطر كبير على وليداتنا. وشحال قدنا ما نوجهوا في الدراري ونقولوا لهم حداو راسكم الى غير ذلك، شحال قدك راه ضروري ما غادي يتفاجئ شي حد بشي حاجه. داكشي علاش اللي كاين دابا هو انك كنقول خصك يتعالج تماك. علاش؟ حيت ما عمرنا ما غنعرفهم، ولازم عمرنا ما نعرفهم، لحقاش على عكس ميولات جنسيه اخرى اللي ولات كتهضر عليها، وليتي كتلقى داك الانسان اللي هو معني بالامر يقدر دابا اليوم يمشي عند صاحبو، عند عائلته، عند شي ناس اخرين في عده مجتمعات ويقول لهم انا راه كنحس بهذا الشيء، كنحس مثلا انه راه عندي واحد الاعجاب نحو واحد الشخص من نفس الجنس ديالي. ولكن هادو اللي عندهم اعجاب او لا ميول جنسي نحو الطفل ما عمره ما غادي يجي يقولها لك، واخا تكون اقرب المقربين اليه، لحقاش غيخاف منك وعنده الصح انه يخاف منك. لحقاش اي واحد فينا، انا ولا غيري ولا انت ولا انت الى غير ذلك، ما عارفين شنو ممكن تكون ردة الفعل ديالنا الا جا عندنا شي واحد ولا شي وحده وقالت لنا احقا راني عندي واحد الاعجاب في شكل نحو واحد الطفل. وكنقول واحد لا وحده لحقاش ايضا في التعريف الخاطئ عندنا المغلوط على البيدوفيليا انه مرتبطه فقط بالرجال. لا، راه رجال ونساء. علاش حنا كنربطوها غير في الرجال؟ لحقاش كنربطوها بالفعل الجنسي، ولحقاش طبيعه الفعل الجنسي عند الرجال ملي كدار مختلفه على ملي كتكون النساء. ولكن راه كاين النساء اللي كيغتصبوا اطفال، اللي كيشد الطفل، اللي كتشد دري كتمارس عليه الجنس، وكتشد بنت صغيره وكتمارس عليها الجنس. كاينين داكشي علاش كنقول الحل خصهم يتحلوا بيان سور الطرفين، والحل خصو يمشي في هذا الاتجاه هذا. علاش كنقول اليوم خصنا نفتحوا النقاش وخصنا نفتحوه في هذا الاتجاه هذا ديال انه كيفاش نعالجوا داك الاعجاب. ولاش كنقول نعالجوا؟ علاش كنستعمل مفرد نعالجوا؟ لحقاش ملي كتمشي تقلب ايضا على البيدوفيليا من منظور طبي علمي الى غير ذلك، كتلقى انك تعتبر كوم تروبل مونطال، خلل ذهني. كي دي خلل ذهني كيقول مرض او لا مرض نفسي الى غير ذلك. ملي كنقولوا مرض كنقولوا كاين علاج. دونك هاد الناس هادو عندهم واحد لو تروبل، واحد الخلل ممكن يتصلح. وشكون اللي غيصلحو؟ ماشي انت، ماشي انتي، ماشي انا. اللي غيصلحو هما ناس اختصاصيين، هما اطباء نفسيين. وهذا هو الهدف ديالي انا من هذا الفيديو، وهذا هو الهدف ديالي ملي كنقول خصنا نفتحوا نقاش في الصميم. هو انه بغينا اليوم انه المنابر الاعلاميه فاش تهضر، انه وسائل التواصل اللي يهضروا فيهم الناس يهضروا في هذا الاطار هذا. هو انه كاين ناس اللي كيحسوا شي احاسيس اللي بالنسبه لهم هما براسهم ماشي صحيحه وماشي طبيعيه، وهذوك الاحاسيس نابعين من واحد الخلل، وداك الخلل خصو يتصلح. واللي غيصلحوه هما دوك الاطباء النفسيين اللي هما اللي يقدروا يديروا هذه القضيه هذه. داكشي علاش كنقول انا ملي كنقول فتحوا النقاش باش ندفعوا هاد الناس انهم يتكتشفوا. شنو هي يتكتشفوا؟ ماشي يكتشفوا حنا كمجتمع كناس عاديين، لحقاش مره اخرى غنقولها ما غنوصلوش لذاك النيفو اللي غادي نتقبلوا كل واحد كيفاش تكون الرياكسيون ديالو. ولكن يكتشفها هو في راسو. يبداو مثلا في البرامج، في النقاشات، في الحوارات، اخصائيين الى غير يهضروا على كيفاش انت كشخص تعرف راسك واش عندك هذه القضيه هذه ولا ما كايناش. اولا. ثانيا، الرساله اللي خصها توصل لهاد الناس هادو وانه راه ممكن تجي عندنا حنا غنعاونوك. نقول فوالا اطباء النفسيين، انا ماشي طبيب نفسي، دونك هاد الاطباء النفسيين غنعاونوك ونشجعوه انه يمشي. علاش؟ لحقاش ملي غيجي عندي انا ولا غيجي عند واحد اخر نقدروا نحكموا عليه. كنبقاو بشر، فهمتي، ما عارفينش ردود الفعل ديالنا. الطبيب النفسي لا، الطبيب النفسي كيتعامل مع معظم الحالات ك دي باسيون، مرضى. ما كيحكم عليه، ما كيتهمو، ما كيدير به التشهير، ما كيخرج الهويه ديالو، كيلغي سطون انونيما. الهدف ديالو هو انه يعالجو ويدير معاه متابعه نفسيه كامله من الاول حتى الاخر حتى ما يبقاش المشكل. دونك خصنا دابا في الحوار، في النقاش ديال المجتمع، في كاع المنابر الرسميه ماشي الرسميه، وسائل التواصل، وسائل الاعلام، برامج، صحافه الى غير ذلك، نهضروا على الموضوع في هذا المنحى هذا ديال انه البيدوفيل هو اي انسان عنده اعجاب جنسي بطفل، وان ذاك الاعجاب الجنسي نابع من خلل، وان ذاك الخلل ممكن يتصلح، وان كاينين الناس اللي يصلحوه، وكندعوكم انكم تمشيو عندهم.
ما كنقولوش لكم حنا خرجوا للعلن، ما كنقولوش لكم عبروا على داك الميول الجنسي ديالكم الى غير ذلك، كم تو سامبلومون سيروا عندهم. وخصنا نحطوا هاد المنظومه اللي تخليهم يتوجهوا لعند هاد الاخصائيين هادو، ونشجعوهم بطريقه ما، واخا حنا ما عارفينهمش، نشجعوهم انهم يمشيو. علاش؟ باش ما عمرهم ما يوصلوا انهم يرتكبوا داك الفعل الشنيع على داك الطفل ولا ديك الطفله. هذا هو الهدف. كيفاش كنقولها، كنعاود نسطر عليها، ماشي جاي نشجع البيدوفيليا ولا نقول خصنا نعتبروها عاديه ولا راه كاينه في المجتمع دونك خصنا نتعايشوا معها. لا، كنقول بانه هاد الناس كاينين، ولكن ما خصناش نبقاو ما خصهمش يبقاو مخبين بينهم وبين راسهم. خص ضروري يبانوا شي وحدين. شكون هاد الوحدين؟ ماشي لينا كمجتمع، ماشي لينا كناس عاديين ولا كناس في مختلف المجالات، لا، يبانوا دوك الناس الاختصاصيين اللي يقدروا يعاونوهم، ونشجعهم انهم يمشيو بطريقه ما. شنو هي الطريقه ما؟ هي وسائل الاعلام، هي وسائل التواصل، هي فاش نبداو نهضروا على هذا الشيء ما نهضروش عليه من منظور غير العنف، العقوبات، التعنيف الى غير ذلك. هذاك بوحدو. التربيه الجنسيه حتى هي موضوع مهم اللي يمكن نقدر نتطرق له في شي فيديو اخرى. حتى هو موضوع مهم وحتى هو موضوع بوحدو. هذا موضوع خصنا نشدوه حتى هو بوحدو وما يبقاش طابو، ونهضروا عليه في هذا الاساس هذا، يعني نشجعوهم بهذه الطريقه هذه. علاش؟ لحقاش المهم انا متاكد بان هاد الناس هادو معظمهم عارف بانه راه داك الرغبه اللي عنده الجنسيه مع تجاه الطفل، او داك الاثاره ولا داك الاعجاب، راه عارفه هو ماشي صحيح وعارفه ماشي طبيعي وعارفه ما خصوش يكون، ولكن بينه وبين راسو كيقول ما هو ما اختارش هذا الشيء. وانا ملي كنقول هذا الهضره ماشي كنبرر ولا كنبرأ داك الفعل، لا، ولا كنبرر داك الاعجاب، لا، كنقول هو غيكون عارفه. واللي خصنا حنا نعرفوه هو انه بما انهم عارفينه، راه كاين منهم اللي كيتقاتل مع راسو، يقدروا يكونوا معظمهم كيتقاتلوا مع راسهم. غير هو ما نساوش انه كل واحد وطاقته. كاين اللي كيتقاتل مع راسو، كيبقى كيتقاتل، فهمتي، ملي كتجيه ديك الرغبه ولا ديك الغريزه ولا ديك الاثاره، كيحكم العقل ديالو والوعي ديالو، وكيوصل انه ما عمره ما كيدوز للفعل وكيعيش حياته كامله بحال هكا، مع العلم انه راه واخا كيدير هاد القضيه ما كيتعالش، لحقاش ما مشاش للجذور ديال المشكل وحلهم مع شي واحد الاختصاص اللي غيعاونو، لا، بقى هو كيتصارع مع راسو. مزيان ديجا انه ما وصلش للفعل. وكاين واحد اخر اللي تا هو غيبقى غادي بحال هكا، واحد الوقيته غيقتنع هو بينه وبين راسو بانه راه ما بقاش عنده المشكل. وباش يقتنع؟ لحقاش يكون هو ولا هي مثلا تزوجوا وغادي يقولوا بيسكو تزوجنا دونك راه صافي، راه حنا ما بقيناش كيف ما كنا ولا شي حاجه. والمعضله كتوقع عاوتاني من بعد ما كيولدوا، وكتلقاها هي اغتصبات وليداتها ولا هو اغتصب وليداتو. باش تعرفوا بان راه ملي كنهضر على الخطر، راه ما كنهضرش على خطر ديال الناس البرانيين، راه هاد الناس هادو راه كيشكلوا خطر حتى على وليداتهم. داكشي علاش كنقول دابا ملي خصنا نحل، ملي كنقول خصنا نمشيو لذاك الجزء هو اللي فيه الحل، الجزء الكبير ديال الحل اللي هو الاعجاب الجنسي على باز، ونحلوا المشكل، نحلوا المرض في البدايه ديالو كاي مرض ملي كتلقاه في البدايه كتحلو بلو فاسيلمون ملي كيتاخر وما كيبقى ما يتجمع ديك الساعه، لحقاش هما خطر حتى على وليداتهم. وكاين ناس اخرين اللي واخا كيقاوم مع راسو في الاول، واحد الوقيته ما كيبقاش قاد. وهاد الناس كاملين تا هما بثلاثه، هاد ثلاثه الانواع كاملين يقدر يجيهم شي طرف، شي ظرف في حياتهم، شي حاجه في حياتهم، شي ضغط في حياتهم اللي اولا ضغوطات اللي كتولد داك الانفجار. وداك الانفجار كيكون عباره عن اعتداء على طفل، والضحيه كيكون هو داك الطفل. علاش؟ لحقاش حنا جزء من المشكل بما اننا ما وفرناش طريقه لذاك السيد باش ملي يحس براسو ماشي تلهيه ولا شك في راسو بانه هذا، يمشي عند اخصائي ويسولو ويلقى متابعه نفسيه. واليوم خصنا نوفروا هذا الشيء هذا. وباش نوفروه كيف ما كنقول، اول خطوه هو نفتحوا النقاش في هذا المنحى هذا. التجريم حاجه، ولكن حنا مازال ما وصلناش للتجريم. علاش كما قلت لكم؟ لحقاش جزء كبير من هاد لي بيدوفيل ما كيدوزوش اللاكت ولا ما دازوش اللاكت، وحنا ما بغيناهمش يدوزوا. باش ما يدوزوش خصنا نمشيو نعالجوهم في الوقيته قبل ما يدوزوا. وداكشي علاش كنقول يا اخي يا اختي، الا كنتي اليوم كتحس براسك بانك عندك هذا المشكل، ما تقولش مع راسك راك قاد تحكم في راسك دائما، راك غلط. حيت ما كتعرفش الوقت شنو تجيب، ما كتعرفش غدا بعد غدا شنو تقدر تحول ليه، ما كتعرفش غدا بعد غدا من ضغط نفسي غتعيش ولا غادي يخليك تفرقع. والتفرقع ديالك غادي يكون الضحيه ديالها واحد الطفل بريء ما دار حتى شي حاجه، ما عنده حتى شي ذنب، ولا غتكون انت اول النادمين علاش درتي داكشي. دونك الا كنتي كتحس براسك ولا شاك في راسك، توجه للاخصائيين. هذه رسالتي الاولى. رسالتي الثانيه لنا كمجتمع وكاعلام ايضا، ملي كنقول اعلام سواء الرسمي او الغير الرسمي، نفتحوا النقاش
كفانا ما نبقاو نقولوا هذا طابو ما نهضروش عليه وخايفين وكل واحد كيهضر وخايف وهذا. لا، نفتحوا النقاش ونفتحوه في هذا المنحى كيف ما قلت، اننا ندعيو دوك الناس بطريقه ما انهم يتوجهوا للاخصائيين باش ما يبقاش المشكل. ورسالتي الثالثه، وصراحه ما كرهتش ان معظم الناس اللي غيشوفوا هاد لا فيديو يبارطاجيوها، واللي عندهم علاقات مع اطباء نفسيين اصلا يحاولوا يوصلوا لهم الرساله او يوصلوا لهم هاد لا فيديو، المهم توصل لعدد كبير ديال الناس منهم الاخصائيين. علاش؟ لحقاش الرساله الثانيه سي طلب هو صراحه. ما كرهتش انه في الايام المقبله او الاسابيع المقبله او الشهور المقبله نشوفوا اخصائيين فاطباء نفسانيين اللي دار شي حمله اللي يكون الهدف ديالها هو انه نشجعوا هاد الناس هادو اللي عندهم هاد المشكل هذا، عندهم هاد الخلل الذهني ديال ديك لاتيرونس سيكسويل ولا داك ولا داك الاعجاب ولا الاثاره الجنسيه نحو الاطفال، انهم ما يبقاوش عايشين بينهم وبين راسهم، ماشي يمشيو يعاودوه للناس باش ما نصدقوش في حوايج اخرين في عنف الى غير ذلك، ولكن انهم من يحسوا بانهم ولا يشكوا يمشيو عند اطباء اختصاصيين. ولاش كنقول هذه دعوه ايضا، وانا ما كرهناش شي حمله، علاش؟ باسكو ما كرهتش ايضا انه تكون مبادرات مجانيه. علاش؟ لحقاش حنا في المجتمع ديالنا فاش كتقول طبيب نفسي، معظم الناس خاصه في بعض الطبقات كيعتبروها شي حاجه ماشي تاليه حماق الى غير ذلك. ما كايناش هاد الثقافه هذه، ولكن هاد الناس هادو كاين في وسط من هاد الطبقات هادو، وكاين فيهم ناس اللي ما عندهمش قدره انهم يمشيو يديروا متابعه نفسيه، كان على القدره الماديه. دونك ما كرهناش يكونوا مبادرات مجانيه اللي تخلي ان هاد الناس هادو يتشجعوا ودار لهم متابعه ويمشيو عند اطباء نفسانيين ويكونوا هانيين. لحقاش طبيب نفسي، انا كنقولها لكم، طبيب نفسي ما عمره ما يخرج الهويه ديالك، ما عمره ما يحكم عليك، ما عمره ما يتهمك ما حتى شي حاجه. غادي تجي عنده وغادي يحل معاك المشكل من الاصل ديالو، غيرجع معاك يقدر يرجع معاك للماضي ديالك، شنو عشتي، التجارب، الضغوطات اللي كتعيشها حاليا الى غير ذلك. يشوف معاك وقتاش كتولد عندك ديك الاثاره ولا ديك الغريزه ولا ديك الرغبه الجنسيه نحو الاطفال، باش تلقى لها حل دابا ومن بعد باش ما يكونش المشكل. وهاد الناس هادو علاش كنقول فوالا كنقول لكم بارطاجيو او ماكسيموم باش توصل لهاد الناس ايضا اللي هما اختصاصيين، وتوصل للناس اللي كيعيشوا هاد الشيء بينهم وبين راسهم، باش يعرفوا انه هذا راه خلل يمكن اصلاحه، ياك؟ باش انه يكونوا هاد المبادرات هادو ويتفتح النقاش في هاد المنحى هذا. لحقاش ملي غادي داك السيد ولا ديك السيده اللي عنده هاد المشكل هذا غادي يمشيو وغيتعالجوا، وداك الطبيب النفسي سواء عالجو بالفلوس على حسب الوضعيه الماديه ديال داك السيد ولا ديك السيده، او لا عالجو مجانا، فهو راه صدا خدمه ماشي لداك الشخص فقط، راه صدا خدمه للمجتمع كامل، صدا خدمه لداك الشخص ولينا كاملين. لحقاش هنانا من واحد لو ريسك ديال ان داك واحد الامكانيه ديال ان داك الشخص ولا واحد البروبابيليتي ديال ان داك الشخص يمشي ويرتكب شي فعل شنيع، شي اعتداء، اغتصاب الى غير ذلك، اغسلمون، تحرش الى غير ذلك على طفل. وملي كنقولوا اننا كاملين راه حما وليداتو، وليداتنا، وليدات داك الشخص اصلا ايضا، حتى هما راه كيتعتبروا مهددين، راه ماشي لحقاش الشخص انت والدك ما فيش لو ريسك. داكشي علاش كنقول اليوم خطر كاين فين ما مشينا، خطر داير بينا بزاف. علاش كنتمنى انه الرساله ديالي تكون وصلت، انه هاد الناس هادو اللي عندهم هاد المشكل يعرفوا بانه خلل وما يقولوش راه غنحلوا راسنا، كاين ناس اخصائيين يقدروا يعاونوهم. والرساله الثانيه ديال لينا حنا كاملين، باش ما نبقاوش غير في ردود الفعل العنيفه الى غير ذلك، ولكن الهضره ديالنا تولي في المنحى ديال ان هاد الناس هادو ممكن تكون عندهم متابعه نفسيه وما يبقاش المشكل قبل ما يوصلوا للفعل، باش ما عمرهم ما يوصلوا للفعل. وفي نفس الرساله، هذه الرساله نفسها كنوجهها للمنابر الاعلاميه باش تفتح نقاش في هذا لو سونس هذا. البرامج عيطوا على اخصائيين اللي يشرحوا للناس كيفاش انت تقدر تديتكتي في راسك الا كان عندك هذا المشكل، اللي يشرحوا للناس انه راه ممكن يتعالجوا، اللي يديروا دعوه للناس انهم يجيو يتعالجوا. و وكيف ما قلت الرساله الاخيره لهاد الاخصائيين النفسيين اللي كنتمنى ان شاء الله يشوفوا لا فيديو ديالي بفضل لي بارطاج ديالكم الا قدرتوا توصلوها ليهم. انه ما كرهش صراحه سواء مبادرات فرديه، ولكن ما كرهش تكون اصلا مبادره جماعيه عبر حمله باش نعطيو الموضوع الحجم ديالو، ويبان باننا موبيليزي بوغ هذه القضيه دي، ويكون اكبر عدد ديال الناس اللي تكون هذه الحمله دعوه فوالا اللي غنسميهم انا لي بيدوفيل من المنطلق ديال التعريف الاساسي، اللي هو الناس اللي كيحسوا باعجاب جنسي
أو إثارة جنسية نحو أطفال قصيرين إلى غير ذلك، أنهم يدعيوهم أنهم ما يبقاوش سادين على راسهم، أنهم ما يبقاوش كيقاوموا داك المشكل مع راسهم، أنهم يدوزوا يتعالجوا ويديروا متابعات نفسية ويطمنوهم بأنه راه فوالا راه ما غادي يحكموا عليهم، ما غادي يتهموهم، ما غادي يشهروا بهم، راه سا غيستون لانونيما إلى حد أنه يتعالج وما يبقاش المشكل. وبهذه الطريقة هما ما غاديش يديروا أفعال اللي غيندموا عليها، وليداتهم ووليدات الناس ما غاديش يكونوا ضحية لشي حاجة لشي حاجة اللي ما داروا فيها والو، غير ما عندهم حتى شي ذنب اللي. وما كرهناش نوصلوا لواحد ليطاب اللي ما تبقاش خصك ضروري. انت دابا ولينا في واحد المنظومه اللي خصك ولدك دابا تبقى تقول ليه ما تهضر مع حد بعد من اي واحد، من جارك، من خالتك، من غمتك، من هذا ما تخليهش معاه، ما تدويش معاه، الا بغى يعطيك شي حاجه ما تاخذهاش، ما تمشيش معاه، ما تهضرش معاه، يوقفك، ما زيد هرب دير. راه خص نرشدوه، ولكن راه كاين توليد الخوف ايضا عندك الدري كيفاش غيتربى في هاد البيئه هادي. كيفاش كنقول دابا الحل نمشيو ليه الاصل ديالو، نمشيو كيف ما قلت المرض اللي كيتعالج في البدايه ديالو كيكون اسهل في العلاج على انه حتى يتاخر وكيطرى لا طرا وكتكون العواقب وخيمه. كنتمنى الرساله ديالي تكون وصلت للجميع، وانكم تشاركوا هذا الفيديو مع اغلب الناس اللي كتعرفوا، سواء اختصاصيين او لا، باش توصل سواء باش توصل هاد الناس هادو اللي حنا عارفينهم ولا ما عارفينهمش، وتوصل للاخصائيين مع الدعوه ديالي اللي طلبتها. وما كرهتش الا كانوا اراء مكمله فيكونوا في دي كومونتير على حسب وسائل التواصل اللي غادي تلقاو في الفيديو هذه، في اطار احترام طبعا، وبلا ما يجيو دوك الناس الفهيميه اللي باغي غير يعايروا مع داك الشيء وكيفهم من راسو كيأول من راسو، يدخلوا في نقاشات عنيفه الى غير ذلك. فالرساله راه واضحه، حنا بغينا نعالجوا المشكل كما يجب، نفتحوا النقاش، ما يبقاش طابو، ويكونوا ناس اللي اخصائيين هما اللي يكونوا في الواجهه باش يتحدد المشكل هذا من الاصل، قبل ما نوصلوا للافعال اللي في الاخر كتسالي افعال شنيعه وعواقب وخيمه جدا اللي كنتالمونها كاملين، واللي كنبقاو من خلال النقاشات ديالنا ما عمرنا ما كنمشيو صلب الموضوع وكنبقاو كندوروا حليه، وما عمر ما كيتحل المشكل. وهذه سنوات وغادي يكونوا ضحايا، وغادي الا بقينا بحال هكا غيبقاو الضحايا كيتزادوا بلا ما تبدل حتى شي حاجه. حنا اليوم بغينا النقاش يتفتح باش يكونوا حلول، باش الناس اللي عندهم اهليه انهم يحلوا المشكل دون خوف، دون ان نبقاو نفكروا شنو غيطرا الا مشينا تهضرنا على الموضوع. ولحقاش في الاخر اللي غيستافد هو المجتمع كامل، ودوك الاطفال خاصه اللي بغيناهم يعيشوا صراحه، بغيناهم يعيشوا في واحد المجتمع اللي ما يبقاوش يحسوا براسهم خطر فين ما مشاو. راه بزاف عليهم، وبزاف على ان بزاف على الطريقه باش حتى الطريقه باش نربيهم، راه بزاف على داك الدرجه ديال الخوف اللي غادي يربيو فيهم. دونك كنتمنى الرساله تكون وصلت، وشكرا لاي واحد تابع الفيديو، وشكرا لاي واحد غادي يشاركها مع ناس اخرين.